Step by step solution of swing equation. حل معادلة السوينج equation، حل معادلة التأرجح إلى synchronous generator بطريقة الميثود اللي يطلق عليها step by step. The swing equation previously described is solved using numerical method of integration step by step. إذن هي طريقة من طرق numerical method واللي تعتمد على تجزئة الكيرف إلى عدة ستيبات كما موضح في الفيجر أمامك. Load angle calculation and its slices using step by step method. إذن هي عملية أو هي طريقة نقسم بها الدلتا load angle إلى number of slices، إلى مجموعة من الشرائح. كل شريحة هذا المقدار إلها يطلق عليه change delta أو دلتا هو مقدار تغير في الدلتا لكل ستيب. هاي الستيبات تبدي ب1 2 3 4 وتنتهي ب n where n is the number of slices. In this method the time is divided into small intervals. مثل ما اتفقنا انه continuous time راح نسوي له slices. هاي slices عددها راح يكون من t naught إلى t final divided by number of these slices يطلع عندك الدلتا t. إذن الدلتا t هو من t initial إلى t naught divided by n where n is the number of slices. The change is calculated considering load angle at the end of each step. إذن each step at the end of each delta time راح نوجد بها change in delta, and then this change is added to the previous value of an iterative method. بالتالي إذن change بنهاية كل interval راح نسميه change delta n or delta n equal to change بالدلتا بالستيب قبل ال n اللي هي n minus 1 plus k فاكتور معين اللي هو راح يساوي لك 180 في ال h في الدلتا t سكوير في ال PAN minus 1 في الخطوة اللي بيها PAN minus 1 ال P accelerating torque بالخطوة N minus 1. بطبيعة الحال عندك ال P accelerating torque هو يساوي P mechanical torque minus P electrical torque at each step N. وبالتالي بطريقة N iterative shown is added to the previous value. إذن هاي change delta N نضيفها إلى previous value إلى القيمة السابقة. وبالتالي عندك الدلتا في الستيب n equal دلتا في الستيب n minus 1 previous step plus دلتا n الچينج اللي حصلناه بالمعادلات 4 18 4 19 24 بعد ما نستخرج الچينج 4 18 نستخرج الچينج دلتا n اللي هو يساوي change بالprevious اللي هو n minus 1 plus change دلتا n.
وطبعا مثل ما أوضح لك هنا هذا الفيجر يوضح لك demonstrates time slices and load angle calculation using step by step method. بالمناسبة هذه ال PAN تقسم على 2 مثل ما تطرقنا سابقا فقط في بداية الفولت وفي نهاية الفولت. إذن T node or T beginning of the fault ال P acceleration راح يساوي PM minus PE هاي عند حدوث الفولت، وعند ال clearing fault عند زوال الفولت راح يكون أيضا ال PAN equal to PM minus PE على 2. هذه تقسم على 2 في T starting fault و T final fault فقط. هذه أديك تقسم على 2. هاي الملاحظة فقط في بداية الفولت عند حدوث الفولت وعند نهاية الفولت. خلينا نشوف هذا المثال اللي يوضح لك هذا الشيء. هنا يقول لك estimate the load angle of a swing curve if the following parameters are given. عندك ال P electrical 1 per unit، ال P max 2 per unit، ال T starting torque 0.1 second، T final fault، T starting fault، T final fault 0.2 second، ال H equal to 5 second and ال F equal to 50 Hz. بالمناسبة إذا ما أعطاك الفريكوانسي إذا ما أعطاك قيمة change بالدلتا إذا لم تعطى فتأخذها 0.05. إذن قيمة الدلتا T إذا لم تعطى هي 0.05. هذه سجلها ملاحظة. إذن هنا راح يكون عندنا بالبداية نستخرج ال PM اللي هو راح يساوي PE نوت واللي هو يساوي 1 بير يونت. أما للشروع في إيجاد الحل نوجد الدلتا نوت اللي هي مثل ما تعلمنا هي ساين انفيرس PM إلى P max، وبالتالي ساين النصف هي 30 دقري، ونحول 30 دقري إلى راديان إذا أو ونشتغل أو نخليها بالدقري. هنا مثل ما اتفقنا إذا لم تعطى بالسؤال الدلتا تي راح يكون هو 0.05 سكند، 5% سكند. إذن الكي هو 180 في الأف على اتش اللي هو معطى 5 في الدلتا تي سكوير، وراح يطلع لك 4.5 ديجري. إذن البي اي نوت equal to بالحالة الأولى هو PM minus PE على 2. هذه ليش ما قسمنا على 2 هنا؟ لأنه هو يقول لك الفولت يحدث بالبوينت 1 سكند، ففقط PM minus PE. PM وال PE equal to مساويات راح يساوي لك 0. إذن change بالدلتا 1 راح يكون change بالدلتا initial اللي هي 0 حتما، K في ال PM minus PE اللي هي 0، وبالتالي يطلع لك change بالدلتا 1 هو 0. إذن دلتا 1 هي الدلتا minus 31 بلس 0 يطلع لك 30. بعدها T equal to 0.1 سكند هي معطى بالسؤال T starting، وبالتالي راح يكون هنا فقط التقسيم على 2 وبعدها ما راح نقسم على 2. فال PA1
راح يساوي لك PM minus PE. لما حدث الفولت شبيها الدلتا. لما حدث الفولت البي الكتريكال وين نزلت للزيرو، ماينس 0 على 2 ويطلع لك 0.5 بير يونت. إذن change بالدلتا 2 هتساوي change بالدلتا 1 اللي هي 0 بلس كي 4.5 ثابت في البي اي 1 اللي استخرجنا 0.5 وراح يطلع لك 2.25 degree. إذن دلتا 2 هي الدلتا 1 30 بلس change بالدلتا 2 وراح يطلع لك 32.25 degree at t equal 2.15 second. بالتالي ال PA2 هي فقط راح تساوي PM minus PE still ال PE 0 وهنا لما نقسم على 2 راح يطلع لك 1 بير يونت. إذن change بالدلتا 3 راح تساوي change بالدلتا 2 plus K في ال PA اللي هو استخرجنا 1 راح يطلع لك 6.75 degree. إذن الدلتا 3 راح تساوي الدلتا 2 بلس change بالدلتا 3 وراح تطلع لك 39 degree at t تساوي 0.2 سكند. إذن ال PA3 هذه t final fault. إذا نقسم على 2 وعندك ال PM يبقى 1 constant minus PE. ال PE هنا نزلنا الفولت فراح يرجع على الكيرف اللي هو P max 2 في ساين دلتا اللي هي هاي، ف2 في ساين 39. إذن وهذا المقدار كله نقسم على 2 راح يطلع لك minus 0.1293. إذن change بالدلتا 4 هي change بالدلتا 3 بلس K في ال P accelerating torque PA3 اللي استخرجناه هذا، وبالتالي يطلع عندك 6.168. إذن دلتا 4 راح تساوي دلتا 3 بلس change بالدلتا 4 راح يطلع لك 54.168 degree.